الذهب الأصل يلي بيحافظ على قيمته عبر الأجيال، ومنه بس fashion statement، بس كمان مصدر استثمار ذكي. سوق الذهب بدبي مش بس متعلق بالمجوهرات، بتلاقي كمان ايراد وانصات ذهب صالحة للاستثمار تتنوع محفظتك وتحافظ على ثروتك. بتخاف ما تاخذ القرار الصح؟ ما تعتكر. بعد ما تعمل بحث دقيق بيضمن كمان سوق الذهب تجار مخصصين بيقدروا يساعدوك تاخذ قرار واسع ومدروس. أحلى شيء وقت عم تشتري ذهب من السوق عم تاخذ كمان معك قطعة من تراث دبي. ما تنسوا follow في Freedom Today.